انت شو عم تحكي يا ابو شوكات؟ متاكد من هذا الحكي؟ ان الله ما كذبني، كل شيء شاكك فيه من ناحية ابو جودة مزبوط، لانه مثل ما سبق وقلت لك انا واخي معتز بزماناتنا مقوصين عليه. ايوه، يعني هذا ابو جودة واحد داهي مو سهل منوب. اعوذ بالله، هذا حية من تحت تبن بيلعب على الهسي. اسألني عنه، بس انا كل شيء اكل همه يا سيد مأمون. اخي معتز خايف يورط حاله بشي ورطة بعد ما بلشنا نشك انه ابو جودة هو ممكن يكون ورا الحكاية. لك يا عصام، اللي عم تقوله لساته كله شك بشك، ما حدا متأكد منه، ولو كنت انت ومعتز متأكدين منه كنت بفرجيك شو بعمل بهذا الضراب السخن اللي اسمه ابو جودة. قسما بالله كنت بعمله عبرة لكل اهل الشام. انا لازم لحق اخي معتز قبل ما يعمل له شي عملة. ايه مزبوط، اسمع لك، خليك قاعد تكي وراجع لك. شو صار بالقهوة فريالو؟ ضيف ملبس بين ما ارجع لك. يسلموا ايديك على القهوة، انا رح اغير اوعيي هلا. اهلين وسهلين صهري، ان شاء الله نهارك عربي بالف الصلاة على النبي. هيك ها دايم الدوم ابقى طلطل علي. مشان الله ما تواخذيني مرت عمي.